اخوان اللهم بارك. غادي نولعوكم ان شاء الله. هذا راه الكير ديال السمريج هذا الخوت. وهنا عندي واحد الكوبله ديال لوغانو الخوت. ها هو هذا طائر اللوغانو. ها هو يا الخوت. الدراري راه كتعرفوا مزيان الحمد لله. مي هذا هو اللي واقف فوق العود السمريج. ها هو السمريج هو هذا التحتاني الخوت. والطويرات ديال البيو كاين اللي كيقول لهم البيو وكاين اللي كيقول لهم اللوغانو. هما الجوج اللي الفوق. راه فرق كبير ما بين السمريج واللوغانو الخوت. ها